السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا احلى متابعين؟ النهاردة هنعمل بلسم هايل للشعر، فعلا بيدي نعومة وجمال رائع للشعر الجاف والمتقصف. تكملوا الفيديو معايا للاخر عشان فيه تفاصيل كتير قوي تقدروا تستفيدوا بيها ان شاء الله. مش تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا زر التنبيهات عشان يوصل لكم كل جديد. اول شمع هنستخدمه النهارده او اللي هيربط لي المكونات مع بعضها الزيت والميه هو شمع PTMS 50. طبعا الاحجام بالظبط قد ايه بالظبط هتلاقوها في اخر الفيديو عشان تقدروا تركزوا معايا دلوقتي في الشرح. شمع PTMS 50 حبيبات زي ما انتم شايفينه كده، هو بيدوب بصعوبه شويه على الحمام المائي، فيفضل نعمله على الميكروويف. كمان انا ما بحبش اوزن معاه الزيوت عشان ما يتهلكوش في الحراره العاليه اللي هو بيدوب فيها، فهنا هوزنه لوحده هو والستريل سترايل الكحول والسيتريك اسيد، واخدهم يدوبوا لوحدهم، وبعدين الزيوت لوحدهم برضو هدوبهم، وفي الاخر هضيفهم على بعض واضربهم مع بعض كويس بحيث ان الزيوت ما تاخدش وقت الطويل اللي هو بياخده على الحمام المائي او في الميكرويف وتتهلك معاه وتبوظ فايدتها او تفقد فايدتها. هو شكله حبيبات كده زي ما انتم شايفين، وهوزن معاه سيتاريل الكحول 17 جرام، وهوزن معاهم السيتريك اسيد واخدهم على الميكرويف او على حمام مائي يدوبوا. بعدها هبدأ اوزن الزيوت بتاعتي. انا هشتغل بزيت سمسم وزيت زيتون وزبدة الشيا. الزيوت حاجة اختيارية، ممكن تبدلوا بنفس الاوزان بالظبط، تشوفوا انتوا محتاجينه لايه او للشعر لايه، وعلى حسب اختياركم تحطوا الاحتياجات بتاعتكم في البلسم بتاعكم. يعني عايزينه للشعر الجاف، عايزينه للشعر المتقصف، عايزينه للشعر الكيرلي، تقدروا تعملوا الابحاث بتاعكم وعلى اساسها تختاروا الزيوت. ده شكل الشموع بتاعت PTMS 50 والستاريل الكحول. حبيت اصوره لكم عشان تبقوا شايفينه وعارفينه. طبعا دي زبدة الشيا المنقاة، انا بحبها اكتر من زبدة الشيا الصفراء التانية. هي بحس ان فوائدها اعلى، وكمان هي انقى منها لان هي بتبقى متفلترة، غير التانية بيبقى فيها شوايب كتير. وزنتها هي وزيت السمسم وزيت الزيتون بتاعي، وهاخدهم لوحدهم بعيد عن الشمع، وفي الاخر هبقى اضيفهم على بعض واضربهم بالضراب الكهربائي. بعد كده هبدأ اوزن الطور المائي. انا هقسم الطور المائي على مرتين، ميه بس والجليسرين والبروتين. انا هستخدم بروتين الصويا وبروتين فيتامين B5 وبروتين الحرير. فهوزن الاول الماء المقطر لوحده واخده اسخنه على حمام مائي او على دايركت فليم عادي مفيش مشكله، وهبدأ ادوب بقى البروتينات في الجليسرين عشان تدوب كويس في الجليسرين وما تغلبنيش في الذوبان في الطور المائي واقعد اقلب كتير. وبعدين هاخده يتسخن وابدا اوزن بقيه الطور المائي اللي هو مكون من الجليسرين والبروتينات اللي هضيفها. هضيف بروتين الصويا وبروتين فيتامين B5. ده شكل الجليسرين الغذائي اللي بنستخدمه، هو شفاف شويه ولزج كمان شويه. هبدا اضيف له بروتين الصويا. بروتين الصويا لونه بني، ومن خصائصه ان هو بيفك المكونات شويه، عشان كده انا مزوده السيتريك اسيد. لو مش هتزودوا بروتين الصويا ما تحطيش سيتريك اسيد، لان انا حاطاه مخصوص لان بروتين الصويا اشتغلت بيه قبل كده وكان بيخلي الخليط شويه ليكويد اكتر. لكن هو الحقيقه فوائده حلوه جدا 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 للشعر. لونه زي ما انتم شايفين كده بني وتقيل شويه مش خفيف، انا عشان مسرعه الفيديو لكن هو تقيل بينزل بصعوبه من العلبه اللي هو فيها. وبعدين هضيف فيتامين B5، هو برضو لازق شويه، هو شفاف خالص ولازق شويه زي ما انتم شايفين كده، فخلوا بالكم وانتوا بتصبوه. انا بستخدم الجلاس رود دي عشان تساعدني ان انا اقدر انزله بسهوله. بعد ما نزلتهم هقلبهم كلهم في بعض. طبعا هم هيدوبوا معايا بسهولة لان انا ضايفة الجليسرين، فالجليسرين بيدوبهم بسهولة. ضفت كمان معاهم بروتين الحرير. الحقيقة هو من الحاجات اللي بتنعم الشعر جدا واللي مفيدة جدا للشعر. ده التور الزيتي، جبت الشموع والزيوت ضفتهم على بعض وهما الاتنين سخنين، وهضربهم مع بعض بالضراب الكهربائي ضربة كده عشان يمتزجوا ببعض كويس قبل ما اضيف لهم المية عشان ما يكلكعوش وما يحصلش معايا اي مشكلة في الخليط بتاعي، يبقى كله متجانس وما فيهوش اي كلكعه ولا اي مشكله. هضرب بالضراب شويه وابدا اضيف الميه شويه بشويه. طبعا انا الطور المائي على جنب كده، بعد ما سخنت الميه بدات اضيف له الميه اللي انا دوبت فيها بروتين الصويا وفيتامين B5 وبروتين الحرير، وقلبتهم في قلب بعضهم كلهم. وهبدا دلوقتي اضيفهم على الطور الزيتي، الطور الزيتي على الطور المائي، واقلب برضو بالضراب الكهربائي. لازم نضرب كل المكونات في بعضها كويس جدا، مش اقل من 5 دقايق.
كل مره لازم اضرب كويس جدا، ولازم انبه على المعلومه دي. طبعا كل حاجه سخنه ما ينفعش نحط تور ساقع على تور ساخن، هيكلكع في قلب بعضه. فدايما اصب كل حاجه بالراحه، وكل درجات الحراره تبقى مقاربه لبعضها. لازم درجات الحراره يبقى على الاقل بينهم 5 درجات او 10 درجات ماكسيمم، غير كده الخليط هيكلكع وهيحصل عندي مشاكل ومش هيتظبط. زي ما انتم شايفين كده بضيف واحده واحده واقلب واضرب بالضراب الكهربائي. وطبعا احنا دلوقتي عملنا الطور الزيتي والطور المائي، فاضل حاجه اسمها الكول داون فيس او مرحله البروده. بعد ما ضربتهم هسيبهم شويه ويبردوا لحد اما احط ايدي عليهم وامسكهم وما احسش ان السخونه ضايقتني. ساعتها اقدر اضيف الماده الحافظه والزيت العطري اللي انا هستخدمه. انا استخدمت ماده حافظه فينو نب، واستخدمت زيت عطري برائحه انا بحب الريحه دي جدا. طبعا دي حاجات اختياريه، تقدروا تستخدموا اللي انتوا عايزينه. طبعا في مواد حافظه كتير جدا في الماركت، فانا بحب الفينو نب عشان هو بيقعد سنه. في بقى الجرمابن وفي دبليو اس 1 هو رخيص بس ما بيقعدش كتير، بيقعد من شهرين ل3 شهور غالبا. يعني بيبقى عايز نعمل المنتج ونستخدمه على طول، عشان يا دوبك هما فترة الاستخدام اللي هيقعد فيها عندنا، ما نقدرش نعمل كمية مثلا ويطول منه. في طبعا انواع مواد حافظة كتير، ممكن ان شاء الله نبقى نعمل فيديو مخصوص نتكلم عن كل مادة حافظة واستخداماتها ونستخدمها ازاي. على جنب وزنت المادة الحافظة ودوبت فيها شوية من بروتين الحرير، كنت ضايفة نص كمية بروتين الحرير وضفت بقية كمية بروتين الحرير، وهبدأ أضيفهم دلوقتي لما اتأكدت ان الخليط بارد كفايه ان انا اقدر اضيف الماده الحافظه. طبعا مش هنبه تاني على النقطه دي، ان احنا لازم كل المكونات اللي نشتغل بيها نكون معقمينهم بكحول 70%. ايدينا معقمينها، كل حاجه هنشتغل عليها او بيها او ايدينا هتلمسها اثناء الشغل نكون معقمينها. كل الجرات اللي انا بستخدمها معقماها، وكل حاجه بتعقمها بكحول 70%. دلوقتي انا اتاكدت خلاص تمام، حطيت ايدي وعديت من 1 ل10، حسيت ان انا ما اتضايقتش من السخونه، فهبدا اضيف الماده الحافظه وبروتين الحرير، وبعدهم على طول هضيف الزيت العطري. قلب كويس عشان كله يتجانس في قلب بعضه، وممكن نستخدم الخلاط الكهربائي او نقعد نقلب شويه كده بايدينا، حاجه اختياريه برضو براحتكم. بعد كده بقى هبدا اضيفه في الجارات او العلب اللي انا هستخدمه فيها بعد ما اقلب شويه حلوين. الاستخدام ازاي؟ بعد استخدام الشامبو المناسب، يفضل طبعا ان هو يكون شامبو طبيعي خالي من السلفيت. هبدأ احطه واوزعه كويس على الشعر. طبعا هو مليان بروتينات، فانا دايما بفضل ان احنا نسيبه من 5 ل10 دقايق عشان الشعر يستفيد بيه ويستفيد بالبروتينات الموجودة فيه. طبعا بينعم الشعر بصورة كبيرة جدا جدا جدا، وفعلا لما تستخدموه هيعجبكم قوي، لان هو مليان بروتينات ومليان حاجات مفيدة. وكمان شمع BTMS50 من خصائصه ان هو بينعم جدا وبيدي الاحساس السلكي بتاع النعومة ده، فبالتالي هيغذي الشعر وهينعمه بصورة حلوة جدا. مستنياكم تجربوا الطريقة وتقولوا لي عملت معاكم ايه في التعليقات بتاعتكم وفي الكومنتات. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر التنبيهات عشان يوصل لكم كل جديد. ويا ريت تقولوا لي في الكومنتات محتاجين الوصفة الجاية تكون ايه. المكونات بالظبط والمقادير هتلاقوها دلوقتي هتظهر لكم على الشاشة بكل فوليوم، ويا ريت ما نغيرش فيها كتير. وشكرا ليكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.